الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم عندنا برنامج، هذا البرنامج من تكنك على صاحبك على البلوتوث هو يعطيك شبكة، او تقدر من هذا البرنامج، اذا ما عندك هذا البرنامج تقدر من الاعدادات. هاي طريقة الاعدادات، تضغط على الاعدادات، تنقيط ونقطة اتصال هواتف، دوس على نقطة اتصال هواتف المحمولة، هاي تدوس، هاي تضغط اسم شبكتنا شهداءنا فخرنا، وهاي صارت الشبكة. او نوب ترجع تدوس تهيئة، تهيئة اسمها شهداءنا فخرنا، كلمة المرور تقدر تخليها حفظ. هاي اشتغلت عندك هاي الشبكة. تقدر من هذا البرنامج تطب عليه اسمه فوكس اف اي، هم عندي انا مسمي هاي اسمه شهداءنا فخرنا، موافق. ال password، هاي ال password مالتي رمز واي فاي. من تريد تشغله دوس هاي، تضغط دوس okay. هاي الى انت مكنك على البلوتوث، مكنك على البلوتوث على صاحبك، وصاحبك يكون مكنك، دوس هاي، بعدين تدوس هاي تصير علامة صح عليها، وعندنا هنا تصير شبكة. وشكرا، ممكن like.